شاء الله معناتها à partir من match l'Étoile نبدا حاضر 100% ان شاء الله. الواحد كي يشوف هيثم عنده برشا ما لعبش، لعب معناتها presque كل ماتش يماركي، هذه حاجة تحسب له، بالعكس معناتها حاجة توا في l'Espérance تولي معناتها concurrence قوية بيني انا وهيثم. الناس الكل معناتها حط كل شيء في les entraîneurs وكل، بالعكس معناتها حتى احنا معناتها الجوارات نتحملوا برشا مسؤولية. عادي معناتها باش يتغشوا علينا، عادي باش معناتها باش يكبسوا علينا شوية، الكبس يجيب معناتها. هيك شفت تبارك الله البارح معناتها كان لعب بالكدا. الجمعة هذه مازالوا زوز ماتشات معناتها مهمين على الاخر، ان شاء الله نفوزوا بهم ووقتها نجموا نتناو على 70%، مش على الكل، نجموا نتناو على 70 80% من ال championnat ان شاء الله، كان نفوزوا على النجم الرياضي الساحلي وال Club ان شاء الله. ساعات معناتها ما نعرفش تبدا مسكر اللعبة، تبدا حاجة واحد معناتها ماذا بيه اي حاجة معناتها يعملها باش معناتها الترجي تربح. انا مازلت معناتها sous contrat في جمعيتي، مرتاح فرحان معناتها، حتى كان فما حاجة يدور لي معناتها راهو تصلب بال Espérance. انا توا طموحي معناتها نتوج ب championnat مع الترجي، نمشي معناتها coupe du monde، واحد يعمل معناتها coupe du monde باهي ان شاء الله، ومن بعد علاش لا معناتها نكمل في ال Champions League مع الترجي، وبعد ال Champions League اللي فيه خير ربي يسهل فيه ان شاء الله. مجموعة صعيبة surtout معناتها الناس الكل تحكي على بلجيكا و l'Angleterre، mais زاد بنما معناتها اللي تبعها في ال qualification تاع معناتها كيف ترشحت لل coupe du monde، ما كانش parcours سهل. ان شاء الله احنا نحضروا كما يلزم، مازال عندنا 4 اشهر باهيين ان شاء الله نحضروا فيهم كما يلزم باش نكونوا معناتها باش نمشيو غادي، ماناش زاد باش نمشيو juste انا مشينا وروحنا، ان شاء الله نمشيو ونقدموا معناتها وجه باهي للكرة التونسية. قويين في l'attaque mais في ال défense يظهر لي معناتها prenables، معناتها نجموا نماركيو ان شاء الله. هاك شفت معناتها كي تشوف ماتشات l'Angleterre ديما ما يوفيوش معناتها 1-0 2-0، ديما 2-1، ساعات حتى طرح البارح السيتي وليستر وفيه 5 ولا 4. الحقيقة كل match presque ماركي، mais ما يلعبش بونتا صحيح معناتها حسب اللي نشوف فيه، يلعبوا ب deux ailiers معناتها طالعين، ويلعب هو وغوركوف معناتها كيما 9.5، ومن بعد هو يطلع معناتها يولي كيما avant-centre. مادام يماركي مادام بونتا صحيح. هذا يرجع يدور لي لل formation تاع معناتها ال formation تاع les clubs الكل، راجع زاد معناتها surtout الجمعيات الكبار ديما يلوجوا على ال résultat معناتها فيسع. يمكن فما معناتها صغار مازالوا معناتها يتكونوا ان شاء الله يكونوا des attaquants، كيما شفت معناتها زياد بالريمه تو معناتها مع اللي مشاو لعبوا في اسباير، تبارك الله عليه معناتها ان شاء الله يزيد يخدم على روحه وكل، ينجم يكون معناتها مستقبل ترجي الرياضي التونسي. شكون احسن ملاعبي في تونس؟ يوسف مساكني. صاحبك l'intime في l'Espérance؟ سعد بيه. شكون احسن لاعب في البطولة؟ كوليبالي. لاعب تونسي تشوفه ينجم ينجح في البطولات العالمية؟ ياسين مريح. شكون احسن coach في تونس؟ سي خالد بن. coach عنده فضل عليك؟ سعيد حمرون. وين خدمت معاه؟ cadet في l'Espérance. مدافع في البطولة يخوفك؟ حتى واحد. شكون احسن لاعب في العالم؟ ميسي، شكون غيره؟ ماتش ما تنساهش؟ ماتشنا احنا وصفاقس اللي ربحنا فيه 1-0، خاطر الماتش هذاك لازم نربحوا بالسيف، وكرة معناتها ما حبتناش، ماركينا في presque في 80 ولا 83 دقيقة. بونتو ما تنساهش؟ بونتو l'Étoile en quart de finale في coupe تونس. هدف قلت لو كان انا كنت سجلته؟ بونتو نيس بدري في كونغو. حكمة تأمن بها. اعطي اللي عندك كله، معناتها ما تحسب في حتى مترو. حاجة فيك ما تعجبكش. ما نحسبش في لعب. حاجة وانت صغير فقدتها عوضتها توا. أكثر حاجة تحرمت منها في صغري معناتها باش نعيش مع دارنا، ما تو محروم منها. علاش ما نشوفوكش ديما في الميديا؟ فما حياة خاصة، معناتها واحد ماذا بيه ديما à part كورة ستاد، خاطر كي تشد كورة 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 معناتها تجي période راك باش تفد منها. وانت جاي خممت قلت زعما شنو باش يسألني؟ شوية. فما سؤال خممت فيه ما سألتهولكش؟ لا.